مرحبا بكم أصدقائي. طبعا أكيد شفتوا عنوان الفيديو، وهو هل يستحق شراء النوت 10 بلس بالمقارنة مع نوت 20 ألترا أم لا؟ هذا السؤال بالتحديد يحتاج للبعض من النقاط اللي لازم نشرحها. 3 أسباب رئيسية خلتني أنا أسوي هذا الفيديو. أولهم تفوق النوت 10 بلس على نوت 20 ألترا في بعض النواحي، يعني مثل الرام ومثل البطارية وبعض النقاط اللي راح نذكر لكم إياها. ثاني شيء والأهم، استلام نوت 10 بلس لنسخة أندرويد 12. طبعا راح تقولوا لي وين الغريب؟ سامسونج أحد الشركات اللي ترسل أبديتات للأجهزة الفلاجشيب 2 فقط، يعني هذا بالأندرويد 9، إجال 10 وإجال 11 المفروض انتهينا هنا. لكن لكون أنه هذا السلسلة العاشرة لشركة سامسونج، فيبدو أنها تحب 10 جهاز. طبعا راح تقولوا لي مين جبت هذه المعلومات؟ أصدقائي، هذه المواقع ذكرت بأنه النوت 10 بلس راح يستلم تحديث أندرويد 11 وأندرويد 12، لكن نفس هذول المواقع قالت النوت 9 ما راح يستلم الأندرويد 11 وما استلمه. فنقدر نقول إنه الأندرويد 12 95% مضمون لهذا الجهاز. ثالث شيء، المواصفات ومقارنة بالسعر، والنوت 10 بلس يعد صفقة مميزة، وعدم توقف الإنتاج للنوت 10 بلس لحد شهر ديسمبر العام الماضي. وهذه النقطة بحد ذاتها توقفنا هنا. قلة من الأجهزة، واللي بالتحديد جهاز النوت 10 بلس الجهاز الوحيد الذي استمر إنتاجه لأكثر من سنة متتالي. السبب الأخير، وهو هاي كلها ترجع للنقطة الثالثة، النوت 10 بلس من النسخ الكورية والصينية والهندية والفيتنامية والأمريكية وحتى النسخ الأندونيسية. كل هذه النسخ متوفرة وبالعراق، فهذه كلها النقاط تخلينا أن نقف ونسلط الضوء على هذا الجهاز. فخلينا نبتدي. طبعا مثل ما تشاهدون، هاي كاميرته الأمامية، والذي تعد بالمقارنة ويا النوت 20 ألترا ليست بالحد الكبير، وشاشته أحد أروع الشاشات الدايناميك أموليد اللي صراحة أنا استخدمت هذا الجهاز ورا الجالكسي نوت 9، واجهت تطور جدا ملحوظ بالشاشة. يعني فرق ما بين انتقال من شاشة جهاز بسعر فئة متوسطة إلى جهاز فلاجشيب. لا تفهموني غلط، وشاشة النوت 9 أحد أفضل الشاشات. ثاني سبب وهو القلم. قلم هذا الجهاز يملك مواصفات جدا جيدة، خاصة بالمقارنة ويا سعر هذا الجهاز الجديد، سعره $640. كاميرات هذا الجهاز راح تكون 4 كاميرات، وأوكي ربما سامسونج تأخرت بالكاميرات ب2019، بدأت الشركات تتجه إلى 64 وال108 في نهايات 2019، لكن خلينا نحسب هذه النقطة عيب لهذا الجهاز. لكن معالجة الصور اسلوبها جدا جدا جيد. وهنا مثل ما تشوفون فيديو مع القناة مالتنا بدقة 4K دا يشتغل على الجهاز، وهاي طبعا بأجواء مظلمة حتى نحاول نظهر لكم قدرات هذه الشاشة ومع النتوء الهول بانش. وأكيد ماكو أي فيديو على يوتيوب أو على الإنترنت يقدر يوفي حق هذه الشاشة. هذه الشاشة راح تكون بدقة الكواد HD. اي نعم، هي ليست 120 هرتز، وهذه النقطة في 2019 ربما تحسب عيب على هذه الفئة السعرية، لكن لا يزال ماكو أي جهاز بهذه الفئة السعرية من سامسونج يقدم هذه المواصفات، اللي هي 12 جيجا بايت رام، بطارية عملاقة، شاشة جدا جيدة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس. أما عدا عن هذا، فمعالج هذا الجهاز ليست سيء. أوكي، هو أكسينوس مبني على الأرم، لكن صراحة أداءه
بفرق جدا ملحوظ عن الجالكسي نوت 9. وسبب آخر واللي هو الشحن السريع لهذا الجهاز هو نفسه للجالكسي نوت 20 ألترا، 25 واط اللي يجي داخل العلبة مثل ما تشاهدون أمامكم. والحلو بالموضوع يدعم 45 واط اللي نوت 20 ألترا نفسه ما يدعمه. مساحته 256 جيجا بايت مع 12 جيجا بايت رام. ربما نوت 20 ألترا نسخ الشرق الأوسط تجي 12 جيجا بايت رام، لكن خلينا نتكلم عن نسخ العراق. لا تنسوا الاشتراك بقناة جيمنج اي وتفعلوا له الجرس، محتوى جيمنج ألعاب. إذا تحبون هاي الأشياء اشتركوا بقناته. طبعا الزوم لهذا الجهاز ليست أفضل شيء، يعني 10 اكس ب 2019 لا يعد. شفنا 50 و60 حتى بالأوبو، نتكلم بال 2019. أما عدا عن ذلك مثل ما ذكرت الجهاز تصميمه بريميوم، الجهاز سليم، يرن من الخلف، وهذه هي مشكلة واجهناها بالنوت 10 بلس وحتى بالاس 20 ألترا، وانحلت بالنوت 20 ألترا كان جهاز سوليد. وهذه النقطة انتبهوا لها، لأن هذا الجهاز يرن عند حتى توطية الصوت، فسماعة المكالمات ما تترن على الخلف. وايد أشخاص قالوا بأنه بصمة النوت 10 بلس نفسها مع الاس 10 بلس، وهذه النقطة هنا راح نختلف. ومثل ما تشاهدون أمامكم أداء البصمة سريع، بل سريع جدا لكونها ألتراسونيك مو أوبتيكال. صدقا أسرع من الاس 10 بلس، مع أنه هي ألتراسونيك ومن المفترض نفسها مع النوت 20 ألترا، فقط بالاس 21 كبروا الحساس. فهذا كل شيء عندي لفيديو اليوم. أكيد لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر التنبيهات. شكرا لي وصلتوا لهذه النقطة. شاركوا الفيديو لأن بمعلومات جدا مهمة. نشوفكم الفيديو القادم. في أمان الله.